Guys، اليوم محتواي UFO burger يم waste burger. هلا عظامه، تشوفون هذا الميز؟ اني كله راح انهيه، بس قولوا ما شاء الله وبالعافيه، مو تحسدوني. هي هاي ال UFO اللي قلت لكم عليها، بس هي يعني شكلها اكله غريبه، فاني اي شيء غريب ومميز اعوفه بالنهاية حتى استمتع به. هذا دا تشوفون ريزو، هذا اكبر ريزو وارخص ريزو بالعراق. هذا الريزو العادي مالتهم، يعني ال original، معناه انه هاي الصلصه خاصة بيهم، يعني هي شوية sweet، مو حاره. من تجون نزلوا الريزو العادي مالتهم، لان هاي الصلصه خاصة ب waste burger. شايفين لما هيك فجأة تشتهون وجبات سريعة؟ لا، هسه اليوم حاليا يقرمش، بس بنفس الوقت مو ناشف. الصلصة بها حموضة. عندي نوعين زنجر، بس أنا حايرة بيا هي أبدي. هاي اسمها X large وهاي اسمها مامتي زنجر، بس أنا عيني على هاي أكثر، يمكن غير اسم واني خربط. الصلصة هنا نفسها الصلصة بالريزو. تعالوا اثنين اكلوها سوا، مال كبلات متزوجين، مخطوبين، عرسان جدد. يعني باعوا، هي بها صلصات مقرمشة وهيك، والصلصة كلش طيبة، وبعد بها صلصة ثانية، الدجاج بهاراته كلش طيبة. هذه خالتي زنجر، نفس الشيء بس الفرق الحجم. خل اخذ استراحة واشرب لي عصير من Fresh Point. ما حاطي له ثلج، يعني هي الفواكه نفسها جامدة وخالطيها. هسه نرجع لموضوعنا وبعدين نرجع على العصير. واحدة، اثنين، ثلاثة. No comment، يعني no تعليق. هسه راح ارجع على ال UFO burger اللي قلت لكم عليها، بس طلعوا على شكله. هاي حرامات واحد ياكلها، والله احسها تخرب. أنا أحب الأشياء اللي هيك تكون تقرمش، مثل أباك شوكولاتة دبي، فيها لحمة وفيها جبنة وفيها أحس الصلصة، يعني ألاحظ الصلصة موجودة بأكثر من شيء، يعني صدق صلصة خاصة بيهم يستخدموها بأكثر من شغلة. جبنا البيتزا من يمك، وهاي البيتزا مالتهم تجي بهذا الشكل، قياس واحد، بس انتم تختارون تريدوها دجاج، تريدوها لحم. وعندهم بعد هذني، بس باع شكلهن شلون يخبل، ال crunchy وال big special، كلش special، بيها فطر تخبل. Bye bye، خلوا راح اكل. هذا box السعادة من Fresh Point، يجي حسب العدد اللي انت تختاره، تريد 6، تريد 10، بكيفك. اذا ردت بي 6 سعره 20,000. كثير بارد، الله، بطعم فستق، في pistachio. يعني اللي يقرطون ثلج مثل ماهر، هذا كلش راح يخدمكم. هذا ال box يجي هو والثلج وبيه توصيل، يعني بيجيب لكم اياه على البيت.